السلام الله عليكم زوار ومتابعين قناة محمد أمين. ندير الفيديو ديالنا دائما وأبدا بالصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كيف تشوفوا من خلال الصورة عروض تقديمية أو لا prix de lancement اللي ان شاء الله غادي تكون غدا الثلاثاء 15/10/2024 ابتداء من الساعة 10 في محل بيم. غادي يكون عندنا التلفازة ديال la marque شاومي داير لي تقريبا 1500 درهم. الصراحة هذا الثمن هذا غير مناسب، كاين اثمنه قل من هادشي هذا في السوق. عندنا عاوتاني هذاك خزانه ديال الاحذية اللي دايرين لها واحد 449، هذاك دايرين لي اعتذر 349. الصراحة تنعتبره هوته 7000 ريال. الشكل ديالو زوين انيق، ولا كان غير شوية ديال المحافظة ما كانوش وليدات صغار غادي يبقى لكم بزاف، ما تقلوش عليه الاحذية بزاف، راه ناضي بهذاك الثمن. ماكينة ديال القهوة الصراحة هذاك الثمن راه ما كاينش 9000 ريال. هوته هوته هوته، هذيك راه تخدم جميع الانواع ديال les capsules، جميع الانواع ديال les capsules تخدم. هذيك العصاره ديال القهوة راه مخيرة. وعندنا ديك القلايه الهوائية ب 649 درهم. الصراحة هوته هوته حتى هي، واخا انا ضد القلايه الهوائية وضد le système ديال هاد القلايات الهوائية. هاد العروض كيف تشوفوا لتحت راه كتبين صريحه من 15 الى 19 اكتوبر حتى لحد غادي يكونوا ان شاء الله حالين. ندوزوا لباقي العروض. عندنا عاوتاني هاد الطقم ديال الابريق مع السه ديال الكيسان كيف تشوفوا ياك، ومعاه حتى هذاك البلاطو. شحال الثمن؟ 119 درهم. هذاك راه تيدير 200 درهم في العروض العادية ديال بيم. خمسة المرايا دايرين لهم 60 درهم عوض 85 درهم كيف تشوفوا. الصراحة هذوك المرايات ما تيعجبونيش الشكل ديالهم، بحال داخل شي سيد ولا شي حاجة. الصراحة ما عجبونيش هذوك الناس، هذوك الهلالات انا الصراحة ضد هذوك. السبرديلات الصراحة ب 70 درهم والله تا هوته، و qualité ديالهم واعرة سواء للبنات للدراري. هذوك اللي خديتوهم راه مربوحه. هذاك ديال القهوة راها كبيرة وزويونه الصراحة ب 100 درهم افضل من 180 درهم اللي تتحطها بيم ديما. مجموعة ديال الست اوعيه مع الحامل. الصراحة داك البلاطو بهذوك الطويصات اللي تما خطيرين ب 60 درهم عوض 100 درهم. ابريق الحليب ناضي بالغطايه ديالو بالزاج ديالو ب 60 درهم مخير عوض 100 درهم. الصراحة هاد الاثمنه هادو زويونين ويستاهلوا اننا نشريو بهم. هذيك الزربيه ديال المطبخ خطيرة، هذيك خذوها على حسابي تجيب جوج ديال الالوان 50 درهم. صبن وعاود صبن، خدامه غير صبنه خرجها من الماكينة. الا كانت عندك اكثر من 1000 tours تتخرج ناشفة وناضي وتعاود وراه ما تتخرجش الماء من التحت. عصارة ديال القهوة ب 50 درهم، هذاك الثمن ما غاديش تلقاو كاع في حالو. ديال 4 ديال les tasses هذوك، يعني راه ثمن مناسب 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 اكثر من مناسب. ندوزو المواد ديال القص ولا المواد الغذائية. دايرين لنا تقريبا واحد 10 كيلو ديال الطحين ب 39 درهم. عاوتاني عندنا الدقيق الصلب هذاك الفينو حتى هو دايرين لنا تقريبا 46 درهم. و5 يطرو ديال الزيت راويه دايرين ليها 74 درهم. الصراحة عروض بانوا ليا زعما مخيرين، اقل ما يقال عنهم مخيرين. بالنسبة للفينو راه 5 كيلو هذاك ماشي 10 كيلو. اتاي العز دايرين ليه 30 درهم، سباكيتي دايرين ليها واحد 8 ديال الدراهم، وثلاثة العلب ديال الطون دايرين ليهم 21 درهم. بالنسبة للعدس 19 درهم، بالنسبة للحمص 24 درهم، بالنسبة للطون شرائح ديال الطونه دايرين ليها واحد 43 درهم. هاد العروض هادو فين غادي يكونوا؟ وهضرنا على la date تقريبا غادي يبداو من غدا الثلاث، ولكن فين غادي يكونوا راه ماشي في المغرب كامل، هادو ماشي عروض وطنية. باقي شي حاجة ديال ال ménage نهضروا عليها. عندنا 60 درهم هذاك ماتيك بيل 6 كيلو. عندنا ART تقريبا واحد 12 درهم كيلو، ولكن هذا كيلو العادي مسحوق عادي. عندنا مناشف ورقية دايرين ليها 8 ديال الدريهمات. عندنا اكيس هذاك المعروف ديالهم هذاك المنظف ديال الارضية داير ليه 8 ديال الدراهم. كلشي ناقصين فيه درهم جوج، هانتوما لاحظوا كلشي درهم جوج في مواد التنظيف كاملين، حتى papier hygiénique كل واحد ناقصين فيه تقريبا واحد 4 ديال الدريهمات. هذاك papier hygiénique اللي بالخضر عندهم. جافيل داير ليه 7 ديال الدراهم عوض قول 9 ديال الدراهم. هذاك ديستو هذاك المعجون المنظف داير ليه 10 ديال الدراهم عوض 12 ديال الدراهم. يعني كلشي فيه التخفيض. فين يكونوا هاد العروض؟ ما نطولش عليكم الفيديو، غادي يكونوا ان شاء الله في منطقة أولماس. بيم يوم 15/10/2024. انا خليت لكم ال schéma فين غادي تكون بالضبط. نتلاقاو في فيديو قادم، ما تنساوش الاشتراك باش ديما يوصلوكم الجديد ديال بيمات. راه بيمات تقريبا تيحلوا 4 كل سيمانه، حنا دوك 4 ديال كل سيمانه تنحطوا.